حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. في الفيديو دوت شرحت لكم الخطوات الصح للميك اب وان انتي ازاي تحطي ميك اب بالطريقه الصح. ما تنسيش تصلي على النبي في الكومنت وتشتركي في القناه وتكملي الفيديو للاخر علشان تستفيدي. تعالي بقى اقولك هتحتاجي ايه في الفيديو دوت تبداي بيه كميك اب، وبعد كده هعملك فيديو كمان اوريكي الشرح فيه. يعني هشرح لك تستخدمي كل حاجه من دي ازاي. انا بس دلوقتي في الفيديو ده هقولك تستخدمي ايه اول حاجه من الاول للاخر وتبدايهم صح. الخطوات مظبوطه جدا للبنات اللي اول مره تحط ميك اب. اول حاجه معانا انتي هتستخدمي مرطب. تمام. اول حاجه هتستخدميها على بشرتك مرطب، اي نوع مرطب انت بتفضليه تستخدميه على بشرتك حسب ايه نوع بشرتك. انا ده المرطب بتاعي، ده اللي انا بستخدمه. تاني حاجه هتستخدميها صن بلوك، بس انا ما عنديش خلصان دلوقتي من عندي، كده كده مش مشكله يعني بالنسبه لي، لاني ما بنزلش الفتره دي لحد ما بقى اجيب بقى. تمام. تاني حاجه هتحطيها بعد المرطب وبعد السان سكرين السان بلوك هتحطي برايمر. تمام. تالت حاجه برايمر على خدودك، مش على وشك كله، على خدودك وعلى الاماكن كده اللي فيها ايه تحسيها فيها مسام مفتحه شويه، يعني على الخدود كده وكده، وايه عند المناخير سنه، عند الدقن حته بسيطه، عند الجبهه كده فوق الحواجب. فاهمه اكيد فاهماني يعني. رابع حاجه هو الفاونديشن. هتوزعي بقى الفاونديشن حسب ما انت ما بتحبي بقى. بصي هو انت علشان اول مره فانت ممكن تستخدمي الفاونديشن بصباعك كده. تمام. وتوزعي فين؟ على بشرتك كده. تمام، على خدودك، على قرتك، على دقنك ومناخيرك. بعد كده يا هتوزعيها يا بفرشه. تمام. يا بفرشه زي دي مثلا، فرشه الكابوكي دي، او هتستخدمي بيوتي بلندر. تمام يا قمر. قلنا ايه؟ يا هنستخدم البرش للتوزيع فاونديشن، او هنستخدم البيوتي بلندر. بيوتي بلندر اللي زي كده. تمام. اهي هتستخدمي يا بيوتي بلندر دي او دي هي الافضل حاجه هتستخدمي دي. تمام. هتبليها الاول باي فيكس سبراي عندك، وبعد كده ايه تبداي ايه تدمجي كده على بشرتك وتوزعي ايه الفاونديشن بتاعك. تمام. تمام. رابع حاجه، الرابعه تقريبا صح، الرابعه هنحط، لو انت عندك هالات تحت عينك قويه هتستخدمي كوريكتور بتاع لاجيرل ده. حلو قوي قوي قوي. تمام. هتوزعيه كده في الاماكن اللي فيها، معلش انا بعتذر على صوت الدوشه دي علشان انا بس قاعده جنب الشباك. تمام. قلنا هنستخدم الكوريكتور في الاماكن اللي هتكون فيها تصبغات قويه. عندك تصبغات ما بين الشفايف، تحت المناخير، عند عينيكي، اي مكان اكيد انت اللي شايفه بشرتك، اي مكان فيه تصبغات قويه هتكنسليه الاول بالكوريكتور. هتحطي كده ايه حاجه بسيطه في المكان دوت، وبرده هتوزعيه بالبيوتي بلندر او بالبراش، وهتسيبيه حبه. بعد كده تستخدمي الكونسيلر. هتحطي الكونسيلر برضو فوق بقى الكوريكتور. هتحطي تحت عينك من الكونسيلر، تحت عينك، وفي الاماكن برضو اللي هي تحسيها ايه غامقه سنه متداريه، اللي هي ما بين برضو الشفايف وكده. تمام. هاكي بقى اي اوبشن استخدمي بتاع مايت سينما دوت. بتاع مايت سينما دوت اقسم بالله جميل، او بتاع روزبيري دي اللي هي يعتبر اقل سعر ممكن تلاقيه، ويعتبر انضف كواليتي. حلو. الخطوه اللي بعد كده هنثبت الموضوع ده كله، باللوز باودر. هنثبت ده كله باللوز باودر. تمام. وفي اللوز باودر بتاعت ام ان برضو شغاله.
بعد كده متهيألي ان في الخطوه هي بتاعه الكونتور دي قبل اللوز باودر، الخطوه بتاعه الكونتور قبل اللوز باودر. تمام. هترسمي اسفه، هترسمي يعني الكونتور ده لتحديد الملامح يا بنات، اللي هو مثلا انا ما بستخدمش عامه، انا ما بستخدمش كونتور، فانا النوعين دول اصلا معايا وما بستخدمهمش، يعني انا بس بقول لكم ايه تبداوا ازاي وبعرفكم انتوا الخطوات. تمام. بتحددي الانف، يعني انت لو عايزه مثلا تصغريها، فاهمه، هتيجي كده على عضمايه الانف وهتعملي كده كده. تمام. وهتدمجي الكلام ده، هتدمجيه الاول، وبعد كده هتحطي في النص ما بينهم، ما بين الاتنين هتعملي كده الخط الابيض كده، وهتدمجي الكلام ده كله. لما بيتدمج بتحس ان ايه الانف خدت شكل ارفع، اصغر، حسب ما انت ما عايزه تعمليها، حسب ما انت ما عايزه ترسميها. ممكن برضو تتفرجوا على فيديوهات لموضوع الكونتور ده وانت هتفهمي قصدي ايه، فاهماني؟ بس انا بستخدم التانية اللي هي الستيك كونتور ديت، اللي هي بتاعت NYX دي، بس اللي هي دي بستخدمها. الخطوه اللي بعد كده بقى هي هتكون خطوه اللوز باودر. هتحطي لوز باودر فوق ده كله. بعد ما تحطي اللوز باودر هتبخي بخة فيكس سبراي، فيكس سبراي، هتبخي بختين كده، اللي هو ايه مثبت ميك اب، او بس دوت مش اللي هو مثبت اوي، ده فيكس سبراي، اكيد فاهميني، اللي هو ايه عشان ندمج الكلام اللي احنا عملناه ده كله، ندمجه مع بعض وما يظهرش منظر البشرة، ما تظهرش كده ايه يعني إيه مخططه مشققه مجيره، لا هتبقى كيكي كده، وده كله ايه سايح في بعضه، هتبان شكل البشره، هتبان ان هي طبيعيه خالص. تستخدمي بعد كده هتستخدمي البلاشر. انا بعمل ايه؟ انا بستخدم زي كده بالظبط. دي بصوا طلعتش، واخدين بالكم؟ اهو اهو. بص هقول لكم احنا دلوقتي هقول لكم انا عملتها ازاي، استخدمتها ازاي. استخدمت اللي هو البلاشر دي من روبي روز، استخدمتها. هتستخدميها انت على بشرتك، هتنقطي كده، بصي كده، تمام كده، اكيد فهمتي، على بشرتك بقى، على خدودك كده ومناخيرك وبتاع. بالبرش ايه، هتوزعي الكلام ده كله، هتطبطبي كده وهتوزعي اهو. انا لازم اوريك التجربه عمليه. تمام. وزعنا بالبرش اهو، وزعناه. طيب هو هتحسيه فيه لمعه كده وبتاع، تمام. حلو. طبعا دي بتطير، عشان بس نبقى ايه على وضوح كده مع بعض، دي بتطير عشان يعني اتفادى موضوع ان هي تطير دوت بقى، وتبقى بشرتي لا لسه فيها موضوع ان هي فيها بلاشر وحمرا وبتاع خدودي وكده، يبقى هنثبت عليها ببلاشر باودر. نعمل كده بعد كده ايه، بنخفف ده كله بان احنا بننفض البرش وبنطبطب مكان اللي احنا وزعنا عليه. فوق البرش الكريمي هنوزع بالبرش البلاشر البودر. تمام كده بالظبط اهو. حلو كده. تمام. بقت ايه دلوقتي اهو، ثابته، بقت ثابته جدا، يعني مفيش بعد كده جمال يعني. قلنا البراشر الباودر والبراش الكريمي، تمام، ووزعناهم بالبرش والدنيا حلوه قوي. هنعمل بعد كده ايه، هنجيب الكومباكت باودر، وهتجيبي الباودر باف بتاعتها. هتستخدمي بقى ازاي دي بس عشان مش فيها مرايه اهو. تمام. تعملي كده، تمام اهي طالعه كده. شايفه؟ بس هجيب لك مكان نضيف مثلا هنا، ده قبل ما بتستخدميها تحت عينك دايركت، مفيش منه، مفيش الكلام ده، مفيش حاجه اسمها اعمل يعني اخد كده البرودكت وتحت عيني دايركت اطبطب، لا، هتجير وهتلزق كده وهتشقق وهيبقى المنظر يقرف. فالخطوه الصح ان احنا بعد ما بناخد من البرودكت بنخففها على
ايدينا كده بنخفف كل البرودكت اللي في الباودر باف، بنخففها الاول قبل ما نستخدمها، وبعد كده بتستخدميها كده اهو. اهو انا بوريك ان هي فيها، هي ما خلصتش، انا ما خلصتهاش هنا ولا حاجه، لا اهي اهو. تمام. دي تحت عين مثلا حسيتي ان خلاص الباودر الباف ما فيهاش، بتاخدي كمان تعملي نفس الخطوه وفي الناحيه التانية. واضحه واضحه، مفيش بعد كده طبعا. تمام. حلو. الخطوه اللي بعد كده وهي الهايلايتر. هايلايتر ده ليكويد هايلايتر. انا بحب قوي قوي بحب الدرجه دي من الهايلايتر، وبحب النوع عامه. بصي تحفه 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 يعني بصراحه. بصي هي انت بتتوزع كده، والبيجمنت بتاعتها اهي، البيجمنت بتاعتها جد خطيره خطيره اهي. تمام. انت بتعملي كده على بشرتك. فين بقى على بشرتك؟ اسفه. فين بقى على بشرتك؟ تحت خدك كده حته، لما بتيجي تبتسمي خدودك بتبقى مدوره كده، الحته اللي هي المدوره اللي انت بتحسي فيها ان هي فيها اكنها بتلمع كده من الاضاءه من اي حاجه، على المكان ده بالظبط هتعملي كده، على المكان ده بالظبط. تمام. وعلى ارنبه المناخير اللي هي الحته المدوره اللي قدام عند المناخير دي برضه، علشان ايه؟ تخلي شكل المناخير كده كيوته كده. بعد ما بتحطي من الهايلايتر الليكويد هايلايتر دوت، بتحطي هايلايتر باودر. انا معايا دي، شايفين حبيباتها؟ مش عارفه، هي حبيباتها تقيله شويه يعني، بس انا بحب بتاعه مايت سينما اكتر. تمام. اهي بتاعه مايت سينما. تاخدي بقى كده اهو، الفرق واضح طبعا، او بتاخدي من الدرجه دي. تمام. ممكن تستخدمي دي ودي، تعملي بقى ايه معاكي ال الكوكتيل بتاعك. يا ست الكل، انت اعملي اللي يريحك، دي بشرتك، وده الميك اب بتاعك، ودي تسريحتك، ودي دنيتك، وده وشك عامه، محدش ليه عندك حاجه. اعملي، بصي عكي اعملي اللي يجي في بالك، حتى لو الطريقه غلط. هو احنا مش كلنا محترفين يعني، انت حتى لو الطريقه غلط اعمليها، اعتمديها، مالكيش دعوه بحد. المهم ان في الاخر شكلك يطلع حلو، والميك اب مظبوط، مش مشقق، مش مجير، مش شكله غريب يلفت النظر، لا. كل واحده بتتعامل بطريقتها، انت شايفه اللي هيليق عليكي، فبالتالي انت اللي هتعمليه، وانت اللي اقدر مصلحتك. تمام. اهي الخطوه اللي بعد كده بتاعت الهايلايتر، بتحطي على الخدود الدوريه اللي قدام ديت، وعلى ارنبه المناخير زي ما اتفقنا. تمام. تمام. الخطوه اللي بعد كده وهي، صدقوا ان احنا اساسا الخطوة اللي بتكون يعني اول خطوة عامة بعد المرطب والصن بلوك والبرايمر والفاونديشن، ممكن يكون اول خطوة بعد المرطب والصن بلوك الحواجب. واحنا يعني انا نسيتها، انا نسيت الخطوة دي. بصي انتي، ده معايا اهو، ده واكس توب فيس، ده كده شكل العلبة من جوه اهي. انا عايزة اقول لكم ان ده انضف نوع واكس انتي ممكن تستخدميه، انضف نوع واكس. هي كانت جاية معاها الفرشة بس اتكسرت مني، ف انا بستخدم الفرشة دي يعني، ما اشتكتش وما قالتش حاجة، شغالة تمام وحلوة جدا. اول حاجه انتي هتعملي الواكس على حواجبك، هتثبتي حواجبك بالواكس، وبعد كده هتعملي بقى خطوه من الخطوتين دول. بعد ما الواكس ينشف هتعملي خطوه من الخطوتين دول، يا هتعملي
حواجبك حسب بقى ايه شكل حواجبك، وحسب ما انت ما بتحبي، وحسب ما انت ما هتعرفي تستخدمي اصلا. يا هتستخدمي قلم، بالمناسبة القلم ده خطير من شجلام بتاع الحواجب ده، يا هتستخدمي جل الحواجب، حسب ما انت ما بتحبي وحسب ما انت ما هتعرفي ترسمي وهتتعاملي. انا بستخدم الفرشة دي مع جل الحواجب، هي دي انسب فرشة اصلا يعني للموضوع. لازم أن تكون كده ايه زي ما انا مورياكوا كده، شايفين رفعها؟ انا عايزه الفرشه بتاعتي تكون بالرفع ده علشان تطلع لي إيه شكل الحواجب مظبوط، مش تخين مش ملخبط، لا انا عايزاها مظبوطه كده عشان كمان ايه لو بتعرفي ترسمي شعره شعره يعني. تمام. دي ال ده الناحيه البودر، ودي الجل. تمام. هوريك انا بستخدمها ازاي، او هوريك في فيديو تاني. لو احتجتي ان انتي عايزه تتعلمي طريقه رسم الحواجب بالجل او بالقلم، اكتبي لي في كومنت وانا على طول من غير تردد هوريك الطريقه. بصي انتي اي حاجه عايزه تقوليها يعني عايزه تعرفيها، حتى لو واحده بس، يعني مش ضروري يكون في اجماع، لو واحده بس ودخلت كتبت لي انا عاوزه طريقه ايا كانت ايه، صدقيني انا هعمل لك فيديو مخصوص، صدقيني. تمام كده الحواجب تمام. الرموش اخر خطوة في الخطوات اللي احنا قلناها، الرموش دي بقى على فكرة كل اللوك اللي انا قلتلك عليه ده وكل الطريقة اللي انا قلتلك عليها ديت انت بتعتمديها يعني يوميا. في بنات مش بتستخدم فاونديشن تكتفي بالكونسيلر، وفي بنات تستخدمه عادي جدا، بس الطريقه اللي انا قلتلك عليها ديت في الاخر بعد ما هتخلصي ده كله هتلاقي ان انت بشرتك مش اوفر، يعني هتلاقي ان انت في الميك اب مش اوفر. ليه؟ لان انا مرشحتلكيش ان انت تعملي اي شادو ولا ايلاينر ولا اي حاجه من اللي هي ايه بتخليه كاني ميك اب للمناسبات والتقيل. يعني عايزه طريقه الميك اب التقيل وللمناسبات والكده، انا كده كده هعملهولك، يعني انا هعملك فيديو تاني اوريكي فيه طريقه الميك اب للتقيل بقى. تمام. الخطوه اللي بعد كده هي هتكون الرموش. اول حاجه معانا تنايه الرموش، انت بتتني الرموش بس تحاولي ان انت تكوني رقيقه على رموشك، رقيقه على رموشك، تحطي الرموش هنا بالراحه. تمام. اول طرف من الرموش هو اللي بيكون داخل هنا، مش رموشك كلها، مش عينك كلها، ما تقفليش كده على جفن عينك، لا هو اول طرف من الرموش بتاعتك هتعملي كده بسيط خالص اهو كده اهو. خلاص رموشك اتنت لفوق، مش عايزين اكتر من كده، خلاص خلاص مش هنعمي نفسنا خلاص. بصي المسكرة دي حلوة بس اكتفي منها ب يعني بمرة واحدة. عارفة انتي اما تيجي تعملي كده اكتر من بومب تقريبا، لا اعملي مرة واحدة بس، لان هي بتكلكع جدا، بتلزق الرموش في بعضها. ودي من ان انا اللي عجبني فيها هي المسكرة نفسها مش حلوة، مش ثابتة خالص خالص، مش ثابتة، بتطير بسرعة جدا، بس فرشتها رهيبة، فرشتها رهيبة، بتخلي الرموش موزعة يعني مفرقة عن بعضها كده. يعني النوع الأقرب لقلبي بجد دي المسكرة القريبة لقلبي جدا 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 جدا. انا كده كده بستخدم ايسنس الخضراء، بس دي من ان كاستخدام يومي، يعني عشان لو مش عايزه اخلص الايسنس الخضراء هي غاليه يعني، فاحنا مش عايزين بقى ايه نبقى مبذرين، بتكتفي بيها. اقسم بالله مفيش بعد كده، مفيش بعد كده حلاوه. هو انا بحبها جدا ودي القريبه لقلبي عامه. تمام. بقى كده خلصنا برضو الرموش. اخر خطوه، اخر خطوه بعد كل دوت بتكون خطوة الليب لاينر والليب جلوس، صح كده؟ صح كده.
بصي بقى، في خطوه انا عايزه اقولك عليها. لو انتي من النوع اللي بيحب الكحل جوه عينه، فهاتي ده بتاع ان اهو، ده شكله تمام. هاتيه حلو قوي، احلى نوع يعتبر. تمام. انا معايا بتاع روزبيري اهو، بس انا بحب اكتر اللي هو بتاع ان بيبقى خفيف على عيني اكتر وتقيل كده جوه العين، يعني بيدي رسمه حلوه قوي، لونه غامق وثابت جدا، فده اكتر حاجه مريحاني. بس انا عامه مش من النوع اللي بيفضل الكحل كتير جوه العين، يعني بحسه اوفر شويه، او بيبقى محتاج مناسبات، فاهمه؟ بيبقى محتاج سهره ليليه، عيد ميلاد، مناسبه دي يعني كده، ايه، ليليه، خروجه بسيطه، مش لليومي، مش يومي. وكل واحد وذوقه برضو، انت حسب ذوقك، حسب ما بتحبي انت تستخدمي. تمام. وحسب اللي بيليق عليكي. نيجي بقى للخطوه اللي هي بتاعه الليب لاينر والليب جلاس والليبستيك وكل الدنيا الحلوه دي. انا بستخدم الليب لاينر، بتحددي بيه شفايفك، تحددي الشفايف. تمام. انا مش واو يعني في الرسم، فبس انا بوريكم اقرب حاجه. انت بتحددي شفايفك. تمام. تحددي بقى باللون اللي يعجبك، بالبني، بالاورنج، بالنبيتي، المهم ان انت تحددي شفايفك. عايزه لما تيجي تحطي الروج بالبلدي كده، تيجي تحطي الروج ويطلع معاكي تمام مظبوط زي اللي انت بتشوفيهم في التلفزيون، والبنات اللي هي المتمكنه ديت، يبقى انت لازم تعملي الليب لاينر، لازم تحددي الليب لاينر. ده لون تاني، ده لون كشمير، ده لون اورنج، ده لون كشمير اهو. تمام اهو. كشمير واورنج، ده لون نبيتي، بس يعني ما عنديش مكان تاني بقى ارسم بيه. ومعايا البني، بصوا، وبرسم بده كمان اوقات، اللي هو بتاع ان ده استحالة يكون مش موجود عند اي بنت، استحالة، اكيد موجود عند كل البنات اهو. ده صح ولا لا؟ اللي ما عندهاش ده تقول لي لا، انا مش عندي. الخطوة اللي بعد كده، بصي، ده الليبستيك. انا بحب الدرجات دي، عشان كده انتوا هتلاقوها عندي كتير. انا بحب الدرجات دي. بصي يا ستي، ده اهو. بعد كده بتحطي عليه، انا بوريكي اهو، عليه هو، على خط الليب لاينر اللي رسمتيه، بتعيدي بالليبستيك بتاعك اهو اهو، عشان يطلع معاكي قمر كده، عشان يطلع معاكي قمر كده. حلو حلو. ده من ساندرا درجة 42، عشان البنات اللي هتقولي درجته ايه، هو درجته يعني ده من مايت سينما. ده ليب جلوس، ده ليب جلوس اهو. بصي على خط الليب لاينر اللي عملناه اهو، حلو كده. خط الليب لاينر اللي عملناه، بنمشي على خط الليب لاينر، بيبان طبيعي جدا، وشكل الشفايف حلوه قوي قوي قوي، ما بتبقاش مبهدله، ما بتبقاش طالعه من هنا ولا من هنا ولا ملخفنه كده ولا ملخبطه ولا اي حاجه من دي. ده المط، ده ليب جلوس مط، بعشق الدرجه دي، بعشقها. برضو نفس الموضوع على خط الليب لاينر اللي رسمناه. اكيد بقى يعني الفكره وصلت، مفيش بعد كده، اكيد الفكره وصلت. انا واثقه ان كل بنوته بعد الفيديو دوت متعرفش تعمل ميك اب
هتقوم هتعمل لنفسها ميك اب بخطوات صح جدا، وهتيجي تشكرني. انا عارفه، وهتقولي انا اتعلمت الميك اب وعملت بخطوه حلوه قوي، وهتدعي لي دعوه حلوه، وهتشترك في القناه. انا عارفه ان انتوا بتحبوني، وهتشتركوا في القناه وهتدعموني، لان انا ما بستخسرش فيكم حاجه ومش ببخل عليكم اهو. شوفي واو على الرسومات بتاعتي. اهو ادي درجه الكشمير، الاورنج، الدرجه البني شويه. يا سلام على درجاتي، مفيش اجمل من كده درجات. ايه ده ايه ده ايه العسل ده. بصي دي اكتر واحده مطفيه. انتي مش عايزاها مطفيه، عايزاها مطفيه، اكتفينا خلاص. لا مش عايزاها مطفيه، انا عايزاها بتلمع شويه زي كده مثلا. دي لسه على فكره دي هتطفي، لان ده مطفي برضو، ده مط. اوكي، يبقى هنجيب ليب جلاس شفاف. بالمناسبه الليب جلاس دوت من انضف انواع الليب جلاسات اللي انا استخدمتها على مدار حياتي. ده من فلورمار. تمام اهو. هتلاقيه غالي شويه، انا كنت جايباه ب 200 وحاجه تقريبا. اهو هتمشي عليها كده اهو. اكيد انت على شفايفك غير ما انا ما عاملاها خالص، يعني اكيد انت شايفه اللمعه عامله ازاي. واو واو بجد. انا بحبها قوي، بحب الليب جلاس هايلايتر اللي كنا عاملينه، والبلاشر والكونتور بتاع انا ايدي بجد بهدلتها، بس يلا كله فدا عيونكم. يلا كده وصلنا بقى لاخر الفيديو، وما تنسيش لو استفدتي من الفيديو اعملي لي بقى لايك، كومنت حلو كده شبهك، وتعملي لي اشتراك في القناه وفعلي زر الجرس. ومستنياكي تقولي لي رايك في الفيديو، وتقولي لي ان كنت استفدتي ولا لا، وفي ايه ما فهمتهوش. ولو في حاجه عايزاني اوضحها لك عرفيني برضو، او لو حاجه عايزاني اشرحها لك يا ريت تقولي لي. ولسه في فيديو تاني عن تعليم حاجات تانية اكتر بكتير. بحبكم، باي.